السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله اليوم 162 في عمر الفراخ بتاعتنا، الفراخ البلدي والفراخ البياض. بسم الله ما شاء الله. النهاردة كده هناخد منهم ديكين ولا 3 ولا حاجة. عايزين نخفف العدد شوية، الدنيا برد يا جماعة اليومين دول. بنخاف صراحة عليهم طالما في حاجة ناويين نربيها عشان الأكل، فيبقى ده جه وقتها عشان نستنى عليهم أكتر من كده. اللهم صل على سيدنا محمد. يعني عاوزه نقول لكم انا بخفف العدد لان الضيوف بتاكل كتير جدا. يعني الديك بياكل عند الفرخه مرتين 3، تحس ان المعده بتاعته كبيره بطريقه غريبه. فانا قلت ناخد له ديك ولا حتى 3 مش مشكله، عشان نخفف العدد ونخفف الاكل من عليهم. ونخلي لي ديكين نخليهم بقى كده ان شاء الله يعني انا اربيهم لحد ما ربنا ييسر لنا. عندي فراخ عتاقي، الفرختين اللي هم عندي من السنه اللي فاتت دول، اللي هي ديت واختها اللي جرت هناك دي. برضو هنشوفهم لو لقيت فيهم حاجه قفلت من البيض هناخد منهم حاجه ولا كده. خلاص هنسيبهم، يعني لو لقيتهم موسعين او بيبيضوا هنسيبهم، مش موسعين هناخدهم. طبعا بقى يا جماعه قبل ما نذبحهم، لو هتذبحي حاجه وناويه للذبيح خليها الصبح، ما تخليهاش اخر النهار، علشان خاطر يبقى المعده بتاعتهم فاضيه وما ياكلوش منك اكل على الفاضي. وفي نفس الوقت في ناس ممكن تفضي الاكل اللي في المعده وتجيب الفراخ تاني. وده غلط يا جماعه، لان هو الاكل بيبقى دخل وبقى بكتيريا كده، فممكن يعمل لهم امراض كتير. احنا مش هنأكلهم كده، مش هنأكلهم حاجه ولا نذبح منهم اللي انا عاوزاه. جايبه لهم بقى النهارده شويه عيش. البنجر اللي انا كنت مخرطاه امبارح بصوا مفضلش فيه مكانه اي اثر خالص، كلوا كل البنجر اللي انا كنت مخرطاه اللي هو العيدان بتاعت البنجر، خلصوا عليها كلها، كانوا مبسوطين خالص بيها. ماشي، الحاجه كويسه خالص عشان يا رب الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم. ما تنسونيش في اللايك والشير، تشتركوا في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.